الجلاش بالكبد والقوانص وصفة مش كتير من الناس يعرفوها. لذيذة جدا واقتصادية قوي. أنا عملتها بنص كيلو من الكبد والقوانص اللي هي بتتحوش عندي من الفراخ اللي أنا بجيبها للبيت. لو الأولاد مش بيحبوها أو انتي ما بتعرفيش تعملي بيها ايه، الوصفة دي حلوة ومناسبة جدا. لو أول مرة تشوفوني أنا يوستينا، تابعوني على قناة الوصف. أول حاجة هنا عندي نص كيلو من الكبد والقوانص، أنا مقطعاها صغير زي ما انتوا شايفين كده. ما نقطعهاش أصغر من كده عشان ما تتهريش مع البصلة، احنا عايزينها تبقى زهرة وقطع كده مش مهرية. تمام، أنا غسلاها بملح وليمون وما نكترش فيهم عشان لون الكبدة ما يغيرش معانا. وعندي بصلة هنا كبيرة متقطعة صغير، كمية البصل مش كتيرة ولا حاجة، احنا عايزينها تبقى ظاهرة في التعصيجة بتاعتنا. وعندي ملح وفلفل، وهي دي بس البهارات اللي انا استخدمها النهاردة في وصفتنا، ومعلقة كبيرة مش مليانة من الثوم المهروس. اول حاجة هنعملها في حلة على النار هنزل بمعلقة كبيرة من الزبدة او السمنة او اي مادة دهنية عندك، وبعدين هنزل بالبصلة بتاعتنا لحد ما تتشوح وتاخد لون اصفر كده. وريحتها تطلع، انا مش عايزاها تاخد لون غامق ولا حاجة، تدبل بس شوية. وبعدين هنزل بمعلقة الثوم، برضو هقلبها كده مع البصل ويا دوبك ريحتها تطلع، وانا مش عايزة برضو ان هي تاخد لون ولا حاجة. دلوقتي بقى هنزل بالقوانص بتاعتنا. لو انتي قلقانه وخايفه ان هي تطلع زفره، بس صدقيني مش هتطلع زفره لما تغسليها بالملح والليمون. ممكن ان انتي بعد ما تقطعيها تسلقيها كده في ميه، وبعدين ترمي الميه بتاعتها وتبتدي تشوحيها في البصل زي ما انا بعمل دلوقتي. وبعدين نزلت بالملح والفلفل. الفلفل حلو قوي مع التشويحه دي عشان بيخلي ريحه القوانص والكبد حلوه جدا. وبعدين هنزل بحوالي نص كوباية من المية المغلية وهسيبها تستوي، ومش هنزل بالكبد بتاعتنا لأن القوانص بتاخد وقت شوية في السوا، والكبد لو نزلت معاها هتتهري جدا. هغطي عليها وهسيبها حوالي ربع ساعة تكون استوت. هنا بعد ما استوت هنزل بالكبد وهقلبها يا دوبك 7 دقايق ولا حاجة، وهتكون الكبد عندي استوت وجهزت. خلاص استوت، يلا بينا بقى نركب الصينية بتاعتنا. عندي هنا نص كيلو من الجلاش او لفة من الجلاش. انا بحب استخدم الجلاش بتاع اللي بتباع عند الناس الفطاطرية او بتوع العيش السوري، ما بحبش بتاع الشركات. انا عديتهم لقيتهم 18 ورقة، عشان هنقسم نصهم نحطهم في تحت الصينية وبعدين الحشوة والنص الباقي فوق. فنعد الورق بتاعنا بتاع الجلاش. جبت بقى البايركس هدهنه كده دهنة من الزبدة. انا معايا نص كوباية من الزبدة للتوريق. حطيت اول طبق كده زي ما انتوا شايفين، وبعدين الجزء اللي طالع منها هتنيه كده، وبعدين هحط الورقة التانية وهتنيها عكس ما تنيت الورقة الأولى. يعني التنيات ما تبقاش ناحية واحدة بس في الصينية عشان ما يبقاش جزء عالي والجزء التاني منخفض، والصينية تبقى مش متساوية. وبعدين هدهن دهنة من الزبدة. أنا مش هدهن ورقة ورقة عشان ما تبقاش دسمة قوي، بعد كل ورقتين هدهن دهنة من الزبدة. تمام، ممكن سمنة أو أي مادة دهنية عندك، بس زيت لأ. وبعدين حطيت الحشوة بتاعتنا، نبعد عن الأطراف عشان ما تتحرقش أو تلزق في الصينية. وبعدين هرجع أحط باقي الورق اللي هم ال8 ورقات من الجلاش زي ما انتوا شايفين كده. بتني كل ورقة عكس التانية، وبعدين هدهن دهنة من الزبدة وهكذا لغاية ما اخلص نص لفة الجلاش. واخر ورقة هقسمها كده، يعني مش هتنيها عشان تدي شكل حلو. وبعدين هشيل الورقة وهحطها من تحت. طبعا احنا ما بنرميش حاجة بس عشان الشكل يكون حلو. وبعدين الورقة الأخيرة هدهنها كده بدهنة من الزبدة عشان ما تنشفش وكمان تاخد لون حلو كده في الفرن. وبعدين نقطعها، لازم تتقطع، مينفعش ندخلها الفرن من غير تقطيع عشان صوص التشريبة اللي هنعمله لها يعني يتغلل فيها ويخش ما بين الجلاش. تمام. هنا انا دخلتها الفرن يا دوبك خدت تشميعة كده وبيضت، ما خدتش لون معايا قبل ما احط لها صوص التشريبة.
تمام. الصوص بقى اللي هنحطه على الجلاش عبارة عن كوباية من اللبن 200 ملي، هحط عليهم بيضة، ممكن تحطي بالطين لو انتي بتحبي البيض زيادة فيها، بس انا بالنسبة لي بيضة كويسة جدا، ومعلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. والبيكنج باودر ده هيخلي لي الصينية بتاعة الجلاش مورقة وجميلة. وهقلبهم كده كويس، وهنزل بيهم على الصينية بتاعة الجلاش، واتأكد ان هي كلها بقى عليها الصوص، وهدخلها الفرن 10 دقايق تاني، يا دوبك تاخد لون حلو من تحت ولون حلو من فوق. هفتح عليها الشواية في اخر دقيقتين تاخد وش حلو كده. هنا بعد ما طلعت مقرمشة من بره، والريحة مش قادرة اقول لكم قد ايه تحفة. هقطع كده واطلع لكم حتة عشان تشوفوها. بجد جربوها، مش هتعملوا الجلاش غير بالطريقة دي بعد كده، ومشرفة جدا في العزومات، واقتصادية طبعا مفيش كلام. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش تدعموني بلايك أو شير للفيديو، مستنية آرائكم وكومنتاتكم، وأشوفكم على خير في وصفة جديدة.